ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم أصدقائي، حياكم الله بمقطع جديد، فيديو جديد عن فري فاير يا أصدقائي. ويلا بينا ندخل ونشوف ال Booyah Pass الجديدة يا أصدقائي، ال Booyah Pass الثامن. بعد ما شحنا كده يعني أكثر من 800 جوهرة، راح ندخل ال Booyah Pass ونشاهد مع بعض أصدقائي السكنات الجديدة، ونشوف نستكشف معاكم ال Booyah Pass. ال Booyah Pass، خلينا نشوف الجوائز مباشرة. نشوف الجوائز، فيه باراشوت، okay، ملف، صورة على الملف ايضا، هذا بنات، عندك برمودا، وايضا عندك لوح تزلج، ايضا skin البنت. يو فخامة، wow، والله عجبني، 10 من 10. طيب، هو يتطور ولا ما يتطور؟ من دفع التكنولوجيا، اي من دفع التكنولوجيا. هذا اسمه بدلة ال Booyah Pass. طبعا هنا عندك loot box خرافي، عندك هنا دراجة جولة حق غلس غلس. عندنا هنا قنبلة، ما شاء الله حلوة. ايه، فاماس، غلاف السلاح فاماس. عندك ايضا هنا سيف كاتانا، شفرة الحكمة. اوه، رخصة، come on baby، واي والله عجبتني. تأرجح الحكمة، واي. طيب سؤال، هو مستمر في الرقصة؟ لأن الرقصة ما تخلص. هي أول شيء رقصة أسطورية، الحقيبة أيضا أسطورية، حلو، اللبسة أسطورية، لبسة رجل. هالشنو هاي؟ لحظة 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 لحظة، skin بنت، سكنين بنت، يا الله شنو هذا؟ يلا بينا نشحن ورب الكعبة. اوه لا لا، Booyah Pass Premium، my God، pass مفتوح. خلينا نشوف اسمه، نتعرف على اسم ال Booyah Pass. Strike الاصطناعية، Strike الاصطناعية اسم ال Booyah Pass، 31 يوم. wow، خدنا skin هذا، خدنا skin. طيب مو skin البنت هذا الاسطوري؟ طيب وين skin البنت؟ درع الحياة سونيا، شخصية، قد تكون شخصية سونيا، أول ما أشوفها. واي، سونيا، سونيا أيضا شخصية، درع الحياة شخصية شباب. واي، حبيت ورب الكعبة، حبيت حبيت. مهام، مستوى محكمة. طيب شنو خذينا والله؟ Skin البنت يتطور، skin البنت يتطور هالمرة، skin الولد max. حلو رب الكعبة. واحد يقول للثاني انا احلى منك. Okay، لا بأس. طيب skin الشاب وين؟ ليش skin الشاب ما يتطور؟ لحظة، وين skin الشاب؟ طيب هذا البويا، وين السوني؟ هذا ما يتطور. Skin البنت هذا لا، من ال Booyah Pass الاول لحد ال Booyah Pass السابع كان skin الشاب يتطور. ال Booyah Pass الثامن الان اصبح البويا هذا ال skin البنت هو اللي يتطور. Okay، بس خلينا نشوف هذا البدلة الحلوة هاي شنو هاي؟ قادر على مطالبة مكافأة المستوى. طيب هسه هي شخصية ولا لا؟ خلينا نستكشف مع بعض. Strike الاصطناعي، حلو. اسم حلو. لا، انا اروح، انت شوف الشخصية، شوف الشخصية، الشخصية سونيا، شخصية شباب.